السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد عند مطبخ ام علي رضا، وكما العادة كنتمنى تكونوا على خير. وهذا اقتراح اليوم غديوة مغربية اللي باللحم والقوق والجلبانة. ندوزو للتحضيرات ديال هذا الطبق ان شاء الله. قبل ما ندوزو ان شاء الله نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كناخذ المقيله، انا طيبت غير في هذه المقيله هذه، كنشلد البصله على هذا الشكل، كنشنفها وكندير الثومه المعلومة اللي سبق لي شاركت معكم، وكندير دوك الطريفات ديال اللحم وكنزيد عليهم الزيت اللي خلطتها ما بين البلدية والروميه. صافي، وغادي نبدا نمشي بهذا الشكل، غادي نقليهم غير واحد شوية، غادي نشحرهم وكنزيد عليهم الربيع اللي هو القزبر والمعدنوس، وغادي نزيد العطريه ديالي المعلومة، يعني فيها سكينجبير، الخرقوم، البزار، شوية ديال التحميره، قزبر يابس. الله اكبر. هنا راه ضفت واحد شوية ديال قعقله وبسيبيسه، عندي مطحونين مجموعين بجوج. صافي، غادي نقلب هذوك الطريفات حتى كتجانس هاد المكونات هذه، ومن بعد غادي نغلي الماء وغادي نمرق هاد المقيله وغادي نسد عليه حتى يطيب على خاطرو. بعد ما كتغلي المقله كننقص عليها العافية مزيان، كيطيب غير على المهل. وهنا غادي نخضر بالقوق كما راكم تشوفوا الجلبانه، طبق مغربي معروف كيجي بنين بزاف بهذه الطريقة هذه. صافي، هنا راه اللحم مشى كيطيب، صوبت ديك الخضيره ديالي على هذا الشكل هذا، حطيت دوك الطريفات ديال القوق وزدت عليهم الجلبانه بهذه الطريقة باش يبقاو هكاك عامرين، نقدمهم بديك الطريقة. صافي، وتنهز المرقه هكا وتندوزها عليهم باش كيتنسموا بديك المريقه ديال اللحم. شي 3 المرات وانا كندير هذه الطريقة هذه باش كيتنسم داك القوق وديك الجلبانه، ما كيطيبوش مسوسين. كنزيد نضيف واحد شوية ديال الملحة من الفوق وشوية ديال البزار، ولكن حتى كندوقوا المريقه واش هي هذيك عاد كنزيدو نضيفو لا نمشيو نملحوها. وهنا صافي كنجيب الطبق ديال التقديم اللي قدمتها مع شليضه بالبصله والمعدنوس، خضيره مخلله ديال الدار اللي كنصايب في الدار، وزويتنات على هذا الشكل هذا. هذه الخضيره اللي كنصايب في الدار. وهذا هو الطبق المغربي اللي شاركت معكم اليوم. هنا راه طايب كلشي. هنا ملي رديتها كطيب درت ليها الورق الغذائي للغطايه باش يطيب القوق والجلبانه. وهذا هو الطبق ديالي اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، يعني الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. طبق مغربي بالقوق والجلبانه والزيتون ومليجات كما راكم تشوفوا. رافقتهم بشليضه وخضيره مخلله. وكما العادة نخليكم على خير ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر جديد ان شاء الله بحول الله. نتمنى تكون الاطباق ديالي كتنال الاعجاب ديالكم، ودائما تنقول لكم ما تنساونيش في اللايك وفي الاشتراك وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم.